للنادي الافريقي موضوع اخر. النادي الافريقي تقريبا مازال كي خرج من ازمات كبيره، ازمات ماديه، الادارة جديده. الادارة الجديدة اللي هي معناها باهي قاعده. اللي هي قاعدة تخدم في خدمة كبيره. عندهم طبعا المستشار الامريكي الجديد، قاعدين يخدموا في خدمة كبيره، قاعدين فما اموال تتضخ وفما حبوا يبنيوا فكر جديد مع المدرب هذا، لكن فما نقطة ضعف كبيرة برشا، كون المدرب هذا مازال لم يعي كونه في النادي الافريقي الكبير، النادي الافريقي، لأنه النادي الافريقي إذا كان يحط ال programme تاعو هو يلعب كان مسابقات محليه. ما نجموش نلوموا المدرب، وقت اللي زاد نجم نلوموا شوية على الملاعبيه، زاد الملاعبيه نتاع النادي الافريقي. وقت اللي انت تشوف، سامحني، ماتش معناها ال club كيفاش، مثال بعض الملاعبين من غير ما نسمي كيفاش يكوروا، زاد راهو. لكن معاك كانوا الملاعبيه عندهم جانب كبير من التقصير هذا، لكن كونك انت كمدرب تكون سبب في تتالي خيبات بتغييرات، يعني فما مباريات باش تعمل انت ال continuité في الكوره، فما ce qu'on appelle la continuité. ما تنجمش انت فريق يربح وقاعد يقدم في مباريات باهين تجي كل مرة تبدل ستة سبعة ملاعبيه، قام بتغييرات يعني كارثيه. le coaching في حد ذاته، وقت اللي تبدا الجمعية ماهيش قاعدة تقدم في مستوى، ما فماش ال touche نتاعو، يعني c'est un entraîneur، يعني نسميه بلغه الكره c'est un entraîneur passif، ماهوش هكا l'entraîneur اللي ي booste les joueurs نتاعو، معناتها يدز les joueurs نتاعو باش يعملوا ال performance، يعني فما تشارك.